السلام عليكم ومرحبا بكم خوتي وخواتاتي على لوجيستيسيان في الدرس الرابع والأخير اللي غادي نساليو به إن شاء الله لي زينكوتيرم ديالنا. في الفيديو الثالث وبيان لا بارتي الثالثة كنا هضرنا على لا فامي سي وقلنا بأن أهم حاجة في لا فامي سي فأن لو فورنيسور ما كيتحملش المسؤولية، سوا وصلت السلعة مزيانة هي هذيك ولا ما وصلتش هي هذيك لعند الكليان ديالو، فالكليان مجبر انه يخلص لو فورنيسور على هذيك السلعة. ودابا الا بغى الكليان الفورنيسور ديالو هو يتحمل المسؤولية الا وقعت شي حاجة للسلعة، دابا خاصو يشري بلا فامي دي، وهي اللي غادي نشوفو في هاد لابارتي هادي ان شاء الله. نبداو بلا ريفورم. من بعد أكتوبر 2010 فلا شامبر دو كوميرس انترناسيونال دارت واحد لا ميز اجور. سي نورمال باسكو elle regarde l'évolution du marché، تشوف المارشي كيفاش يتطور. Alors ils ont annulé quelques incoterms et ils ont créé d'autres. من تما تخلقات لنا لا فيرسيون ديال أكتوبر 2010. après أكتوبر 2010 كانوا عندنا 3 ديال لي كاتيجوري، وابخي ما بقاو لنا غير جوج. قلنا بان الضاف هو اللي تحيد. الا كنتو شفتو الدروس السابقين واللي ما شافهمش فيشوف البلاي ليست وغادي يلقاهم ان شاء الله. دوكو حيدو الضاف، حيدو الداس، حيدو الدي دي يو، و ils ont créé الداب delivered at place. حنا غنشرحوه ان شاء الله ابخي. حيدو عاوتاني الداك، هما لي زينكوتيرم اللي دايرينهم هنا بالاحمر، وداروا في بلاصتو الدات delivered at terminal. بداو بسم الله على بركة الله. أول حاجة نشوفو الدات delivered at terminal. شنو كتعني الدات؟ الدات هي فوتوكوبي ديال الديك القديم، والفرق بيناتهم كاين فرق واحد. الديك هو كان اكسكلوزيفمون ماريتيم، يعني ما يمكنناش مثلا الا بغينا نديرو الديك ديال ايروبور شارل دو غول ما يمكنش، الديك ديال مثلا المطار ديال النواصر فما يمكنش. دوكو حيدو الديك ودارو الدات اللي هو بوليفالون، يمكننا نستعملوه الا بغينا نديرو ترونسبور ايريان روتيي ولا فيروفيير، ممكن نستعملوه في اي حاجه. الدات كيحبس الفوندور عنداش، كيحبس كيف ما كتشوفوا هنايا ملي كتكون لا مارشانديز ديشارجي ou livrée sur le quai dans le terminal maritime, fluvial, aérien, routier ou la ferroviaire qui est désigné. كما كتشوفوا هنايا شنو كاين على شارج ديال لو فوندور، فهو كيدير لومبالاج، كيتكلف بري اشيمينمون، كيدير لو شارجمون sur le transport principal، كيدير لو ترونسبور برينسيبال، كيوصل حتى كيوصل لا مارشانديز حتى لو كي، ابري كيديشارجيه وصافي تما كيحبس. ابري لاشتور هو اللي كيتكلف بالبوست اشيمينمون وبالديشارجمون وبلي فورماليتي دوانيير à l'import. الحاجه اللي ننبهكم عليها بان الدات هو الفوتوكوبي ديال الدي دي يو، والدي دي يو غادي نشوفوه ابري بالتفصيل ان شاء الله. ندوزو نشوفو الداب delivered at place. deliver at place ما كاينش تقريبا زعما بزاف ديال لا ديفيرونس entre دات و داب. فالداب هو ان الفورنيسور كيديليفري السلعه فيما بغى الكليان في البيي داريفي. بحال دابا الا بغى الكليان ان الفورنيسور ديالو يديليفري له السلعه في مراكش، فكيدير له داب مثلا مراكش. الا بغاها تكون في زون ميتا فكيكون داب زون ميتا. الا بغى مثلا حد السوالم داب حد السوالم. دوكو فالداب فهو كيكون في واحد البلاصه اللي désigné entre l'acheteur ou entre le vendeur.
باش نبسطو الامور بحال دابا مثلا انا فورنيسور عندي الكليان ديالي في المغرب، مثلا بغاني نحط ليه السلعه في مراكش ولا مثلا في زون ميتا، يعني انا غندي ليه السلعه بالكاميو ديالي حتى لزون ميتا، صافي غير كنوصل ليه الكاميو لتما صافي كنحبس، وهو اللي مسؤول على انه يديشارجي السلعه من الكاميو، هو اللي مسؤول بانه يدير البوست اشومينمون من زون ميتا حتى للمعمل ديالو. داكوغ. دابا ندوزو للدي دي يو. الدي دي يو هو واحد لينكوتيرم اللي هو بوليفالون، يعني كيتستعمل في لايريان ماريتيم فيروفيير فلوفيال اكسيتيرا. دابا نشوفو شنو هما سكي لا شارج دو فوندور و سكي لا شارج دو لاشتور. دي دي يو هو ساهل، مثلا انا فورنيسور عندي كليان ديالي في المغرب فكيقول لي عافاك بغيتك تكلفي ليا بكلشي تجيبي ليا السلعه حتى الباب ديال لوزين ديالي، ولكن ما بغيتكش تكلفي ليا بلي فورماليتي دوانيير، يعني ما ديدوانيش ليا السلعه. فبيان سور سي لوجيك انكم غادي تسالوا غادي تقولوا وكيفاش انا غادي ندير نخرج ليه مثلا السلعه من البور الا ما ديدواناتش، لانه مستحيل. فالجواب هو بان سي سون ترانزيتير ديال الكليون هو اللي غادي يتكلف، وماشي لو ترانزيتير كي va être mandaté par l'agent ديال الفورنيسور، يعني ماشي الترانزيتير ديالي انا اللي انا فورنيسور هو اللي يتكلف، مي سي لو ترانزيتير ديال لو كليون هو اللي غادي يتكلف وغيجيب لي الوراق مثلا في البور باش نقدر نخرج السلعه. يعني في الدي دي يو انا ما غاديش ندير ليه لي فورماليتي دوانيير، ولكن غادي ندير ليه البوست اشومينمون من بعد، وغادي نوصل ليه السلعه حتى للباب ديال الوزين ديالو. وهنا واحد الجدول كيلخص سكي تاع لا شارج دو فوندور كلشي من غير لي فورماليتي دوانيير على لامبور. ابري غندوزو نشوفو الدي دي بي واللي هو delivered duty paid rendu droit acquitté، وهو ساهل بزاف بزاف، سي ان نيكوتيرم كي بوليفالون. هنا لاشتور ما كيدير حتى حاجه، وهنا الجدول اللي كيلخص شنو كيدير الفوندور شنو كيدير لاشتور. هنا كيف ما كتشوفوا الفوندور كيتكلف بكلشي، في الدي دي يو ما كيديرش لي فورماليتي دوانيير، مي هنا كيتكلف بكلشي، يعني كيف ما كنقولوا من طقطق حتى السلام عليكم حتى كيوصل ليه السلعه حتى الباب ديال اللوزين ديالو كيديشارجيها. دوكو فوالا. نزيد ناكد على القضيه ديال لا ريسبونسابيلتي ديال الفورنيسور. فالفرق ما بين لا فامي سي و لا فامي دي هو ان لاسيورونس ما كتبقاش اوبليغاتوار، لان مثلا انا فورنيسور وانت كليان ديالي شريتي من عندي بلا فامي دي، الا مثلا السلعه وقعت ليها شي حاجه لور دو ترونسبور برينسيبال، واش غادي تخلصني؟ لا، بيان سور كو ما غاديش تخلصني. علاش؟ لانك شريتي من عندي بلا فامي دي، ولانني انا اللي كنتحمل المسؤوليه الا وقعت شي حاجه للسلعه. الا بغيت انا ناسوريها عند لا كومباني داسيورونس ديالي فتبارك الله، فديك السلعه اللي غادي توقع عليها شي حاجه فغادي تخلصني عليها الشركه ديال لاسيورونس اللي خديت انا معها لاسيورونس السلعه ديالي. سينو الا كنت مثلا واثقه من راسي بان ما يطرا والو وما خديتش لاسيورونس، دوكو فانا اللي غادي نوحل، لان الكليون ما غاديش يخلص والفورنيسور سوا غادي تخلصوا الشركه ديال لاسيورونس الا دار عندها لاسيورونس، سوا غادي يضيع في داك الشيء الا ما خداش مثلا اسيورونس السلعه ديالو. فهذا هو الفرق، فان لاسيورونس ما كتبقاش اوبليغاتوار، وعقلوا على هذه القضيه هذه مزيان لانها مهمه في التفريق ما بين لا فامي سي ولا فامي دي. الا بغيتو تزيدو تفهموا مزيان لي زوتر انكوتيرم فهما كاينين في لاشين كاملين، مثلا كاين ديس ما هضرتش عليه، كاينين دي المهم كاينين كاملين تقريبا في لاشين، فممكن نشوفوا كل واحد راه مشروح زعما بالتفصيل الممل. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان، والدعوه اللي عندي معكم هي الله ينجحكم ان شاء الله. كيف ما كديروا مجهود فربي ما غاديش يضيع المجهود ديالكم، و
وإن شاء الله نتلاقاو في فيديو آخر بإذن الله.